جالسة كنساين في الطبيب. البنات، j'espère تكونوا مزيانين. عرفتوا، اسمحوا لي على هاد l'énergie اللي كندوي معكم بها، mais راه vraiment faible، عرفتوا، صافي 0%. فقت، مشيت للمدرسه، دزت للطبيب. الطبيب هكا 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 بعباد الله، راه ما يمكنش، شد النوبه، ساين الصداع، الغوات، المرض. المهم vraiment جيت مسخسخه مسخسخه. ايوا صافي، شوفوا السخانه طرطقت ليا هنايا هنايا ولا هنايا، عرفتوا ما كنحملش فاش كطرطق ليا السخانه في شنايفي. ايوا صافي، المهم غادي نوض دابا باش نصلي ومن بعد نقدر ندخل الكوزينة نقاد شي حاجه. المهم شنو ما درتو انتم غادي تكونوا معايا وغادي تتفرجوا معايا. عرفتوا واحد الدبانه فوق التليفون مبغاش تجيني الكاميرا. دابا تقريبا جوج مرات وانا كنعاود هذا الفيديو، فيما كنرجع كنسمعو كنلقى راسي مع حاطكم في السرجم كنلقى الصداع، بصح ما تكونوش كتسمعوا الصداع. ايوا صافي اختي، المهم انا غادي نوض نقضي شغلي وانتم شنو ما درت راه غتكونوا معايا. Enjoy. عمي وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أن يؤمنوا لكم وقد كان انت فاهمة؟ وحيت جيت عيانه وما قاديتش معكم الفطور، قلت علاش لا ما قادش معكم تحلية السحور. درت نشا وغادي نزيد كاوبيل، زدت شوية ديال سنيده. المهم كيف ما كتشوفوا هنايا هكا كيجي، المهم هكا المنظر ديالو. من بعد غادي نزيد دانيت. ما ديوش على هذا الشرح، راني vraiment ال voice over بيني وبينو غير الخير والاحسان. وصافي كنخويه كله. من بعد غادي نزيد الحليب، وما ديوش على هاد الخويه، of course اختي راه داك الكاس هو اللي مزاقل. صافي درتو فوق البوطه، تبقاو تضربوا vraiment تيولي بحال la crème، كيولي عاقد. واخا يبان لكم كيتكبد، mais راه النشا هو اللي كيبقى يتكبد. ما علينا، من بعد راه غيعقد اكثر من هكا. غتاخذوا اي بسكوي كيعجبكم، انا كيعجبني كينغ بزاف، so خديتو هو درتو، وكتزيدوا هذاك الشيء اللي كان فوق البوطه. من بعد غادي تاخذوا كويس، ديروا فيه نسكافيه، السكر وشوية ديال الماء، وغادي تبقاو تضربوا مزيان. وصافي وغادي تزيدوا فوق داك la crème، vraiment كيجي واعر. المهم حاولوا تجربوه، والله حتى كيجي واعر، ما غاديش تندموا. Voilà، شفتوا كيفاش كيجي. المهم هادو هما الحويجات اللي غادي نلبس مورا الدوش، بيجاما simple. اختاريت ندير هاد les brumes هادي ديال ما عرفتش صراحة الله شنو هي هاد la marque. المهم كل مرة كنلقى مكتوب فيها شي حاجه، مرة ميس مرة كيس، المهم كل مرة اشنو كنلقى مكتوب فيها. المهم shimmer body mist، فيها هنايا كيف ما كتشوفوا ال glitter. المهم كيف ما مكتوب shimmer، كطلق التل اختي من الاخر. وكاينه هذه ديال حريم السلطان، هذه فيها الريحة هكا نقية فخمه، فهمتوا، ولكن فنه vraiment زوينه. المهم انا كنديرها في رشاشه اخرى وعاد كنرشها، حيت خسرت ليا ليها هذيك الرشاشه ديالها. انتم انا نوريكم باش تفهموا، فهمتوا، هذه مشات ليا، donc كنخوي شوية في رشاشه اخرى وعاد كنرش. Mais bon، المهم كنديباني على ما تسالى وناخذ وحده اخرى، ولكن vraiment فنه. بال déodorant stick انا كندير هذه ديال يارا، عرفتو راه vraiment ما يمكنش يارا، سوا العطر سوا زعما déodorant، سوا هذاك معطر الجو، vraiment فنه. حتى البخور ديالها كيعاودوا عليه زوين. المهم نفس الريحة ولكن ريحتها غزاله. اي stick كندير هذه ديال دوف ديال الخيار، هذه فنه. دابا تقريبا شي 3 سنين وانا كنستعملها، vraiment زوينه. غير هي قريت عليها دابا مؤخرا شي اعراض خطيرة زعما فيها ولا، المهم je sais pas صراحة الله، لحد الان مازال ما شفت منها الخير، ولكني المهم على ما نلقاو ما احسن. بنات قولوا لي بالصحة، انا ساليت الدوش. المهم جيت بغيت نصوب ندير my skin care، وناض ليا شوية ديال الدوفي هنايا، شوية ديال الشعر هنايا ما بين حجباني. الصراحة وانا ناض شوية في وجهي، ولكن ما بغيتش ندير دابا الشيفي لوجهي، حيت ما عرفتش كنحس بوجهي بحال شوية عيان، بحال ما قاداش انني ندير ليه ال shaving دابا. So غادي نحيد غير ال duvet. واخا الصراحة ال duvet ما كنصحكمش تحيدوه حيت انا غادي نحيدو بهادي. هادي. المهم انا بهادو باش كنحيد، زوينين الصراحة، غير هو ما كنصحكمش ال duvet تحيدوه بهادو فلامينكو حيتاش كيزرق شوية، وانا لاحظتها من العكز اختي العكز، والله ما قاده عاد نمشي ما عنديش l'appareil ديال la cire، كيخصني عاد نمشي ونسخن وكذا، كنسى ما نشريش طاحت. المهم انا مولفه كندير هكا اي زيت، سوا زيت اللوز، انا مولفه كندير زيت اللوز، كاينه زيت الكوكو. المهم ما ديروش زيت البلدية فاش تبغيو ديروا شيفي لوجهكم. mais دابا تسالات ليا زيت اللوز اللي مولفه كنديرها، ما نوليش ناخذها صراحة حيت ريحتها ما كتعجبنيش، حتى ناخذ زيت اخر ونشاركها معكم. المهم غادي نحيد غير ب CeraVe، حيتاش هاد CeraVe اللي عندي انايا هانتوما تشوفوا، يا ربي السلام، ديما كندير شي فضيحة. هانتوما تشوفوا CeraVe اللي عندي انا، هانتوما شفتوا كيفاش داير، ما فيهش الرغوه، invisible. ما عرفت شنو كيسميو هاد النوع ديال les gels. voilà عندي جيل ما فيهش الرغوه. voilà غادي نديرو هنايا الشعر، حتى حجباني ما نحيدهمش دابا. نبدا نحيد. كاع التركيز كيكون في هاد اللحظة. جرحت راسي، ما عرفتش عندي شي حبوبه هنايا وقيلا جرحتها، بدات كتسيل بالدم. المهم ردوا بالكم نتوما. نحيد هنايا شوية وصافي ونوض قاعد. حاولوا ديما فاش تجيو تحيدوا وجهكم تجبدوا باش هكا ما تجرحوش. بنات غسلت وجهي، خليته شوية فاسك. انا كيعجبني ديما ما نردوش نغسل وجهي ب Dove. المهم راه كاينين شي بنات ما كتوافقهمش، انا كنغسل بها غير مرة، كتعجبني الريحة اللي كتخلي في الوجه، وصراحة كتبيض شوية، mais انا اصلا بيضة زعما ما على باليش بالبيوضه الصراحة. المهم ها هي، انا كنغسل بهادي اللي عادية صراحة، انا ما كتعجبنيش زعما داك Dove اللي كتكون فيها النكهات، كاين وقيله ال fraise، كاين ال blueberry، المهم كاينين بزاف. انا هادوك كيقدو يعجبوني بالنسبة le corps، اما الوجه من الاحسن تستعملوا العادية. déjà دايرها في هاد البواطه. المهم ها هي، voilà ها هي، نابليكيها هكا لوجهي. ما كنستعملهاش ديما، غير مرة، اغلبية كنغسل ب CeraVe حيت الصراحة كيوفقني، واخا صراحة باغا نبدلو حيت انا كيعجبني هكا نحس بالرغوه وصافي، كنبقى هكا بهاد الطريقة. انا عرفتو les points noirs في النيف قاتليني، so دائما كنبقى كنغسل هنايا حدا النيف واخا كيبغيوش يمشيو. هادشي علاش بغيت نبدل CeraVe، قلت لكم هادشي علاش بغيت نبدل CeraVe، حيت نهار بديت كنغسل به وانا كنحس بالنيف ديالي كيزيد يعمر ب les points noirs، واخا كنقلل كنغسل. وهنايا خلاص هاد البلاصة بلا هضره عليها، البلاصة فاش كيعمر النيف كتعمر حتى هي، ما عرفتش شنو العلاقة بيناتهم. غسلت وجهي، غادي نشفو بكلينكس. هاد كلينكس خايب كيبقى كيتلصق في الوجه، خاصني ناخذ شي وحده اخرى. اصلا normalement هو الصراحة الله ماشي د الوجه، هذا كيتمسح به اليدين، هذا داك الحرش عرفتوه اللي كيكون في هذا، كاين هو اللي لقيت ما عندي ما ندير، هو اللي عندنا فيه ال quantité في الدار، ما كنبغيش نزيد كلينكس على كلينكس كيبقاو كيضيعوا. et après غادي ندير الماء ورد ديالي على وجهي. هاد الماء ورد غزال، عرفتو كنت خديته من عند واحد الراجل هنايا في المدينة، هو اللي كنت كناخذ من عنده هذا والزهر. عرفتو الزهر كنساليه داك الساعات. هذا كدار غير على الوجه، و des fois كنديرو في الوصفات، عرفتو زوين زوين بزاف. الله خصني نديرو في الثلاجة، كنتي حاطاه غير في المجر. الله في الطواليت ما خصنيش نبقى نقول هاد الكلمات، ولكن ما عندي ما ندير البلية. ياسين وينشف، وغادي ندير la crème hydratante هادي. Voilà من بعد ما نشف الماء ورد كنت باغا ندير غير شوية، حيت déjà غادي ندير masque déjà كي hydrater، mais bon المهم غن hydrater وجهي. شحال ما ت hydrata الوجه شحال ما مزيان، واخا انا وجهي جاف وفاش كيت hydrata كيولي مزيت، كنبدا عرفتي هكا كنحس بالزيت في وجهي، خصوصا في الصباح ملي كنفيق. حتى اليديدات. And then غادي ندوز باش ندير هاد le masque ديال tea tree، شجرة الشاي ديال ما بغاش يتحل vraiment، عارفه ما بغاش يتحل. وهي ناري صافي ها هو تقاد. اي غادي نهبطو هكا. شكون اللي كتاخذ هاد les masques وما كيجيوهاش قد وجهها؟ ما عرفتش على اين وجه قايسين هاد les masques، شي وجه ما كاينش، شي وجه عند شي واحد بوحدو، حيت راه vraiment كنشوفو ما كيجيو حتى واحد من غير الا كان وجهك كبير. ولا واقيلا انا اللي كنلبسو عوج صافي. المهم هذا جاني غير هو ما جانيش داكشي fixe. انا داك الماء اللي كيشيط كنخبعو، كنشوف اغلبية ديال البنيتات كيوليو يستعملوه ليديهم et tout. انا فاش كنحيد هاد le masque كنولي كنستعملو ليدي هكا، كندوزو غير على يدي، وداكشي اللي كيبقى في le sachet كنخبعوه حتى نديرو في شي وصفه هكا ديال الوجه ولا ديال اليدين. ولا غادي نخليه واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقة وغادي نحيدو. بنات المهم انايا بدلت حوايجي وجيت باش نحيد le masque. Voilà الله شوفوا نشوف ماسي بهاد الطريقة كديري بحال ماساج. المهم انا كنسينو على ما شوية كينشف كنبدا كندير به هكا ماساج في الجهة ديال الحجبان باش كيعطينا داك ال lifting بحال هكا بهاد الطريقة. المهم راه كاين بزاف ديال الفيديوهات كيوريو كيفاش ديري ماساج في وجهك. انا اصلا هادشي اللي كنديرو معاكم راه شايفاه غير في les vidéos. عرفت كيفاش واحد هكا كانت كدير واحد خيطنا في واحد la vidéo، هي كتبقاي تطلعي في وجهك كامل بحال هكا. المهم عرفتو راني من الصباح وانا كنعاود هاد ال outro، حيت عرفتو حلقي فيما كنبغي نهضر كتجيني الكحه. المهم سمحوا لي على هاد الفيديو راه no energy. المهم ساليت. المهم هو نشوف غادي نسالي معكم هنايا la vidéo. السلام عليكم.